احنا هسه big homies, fool. السلام عليكم. يعني المهم احنا وين يا شباب وين؟ المهم هذا المطار يعني تقدر تخلي لك شلون اللوحة الحمراء وشوفه يعني توصل هنا الطيارة. أنا أعتقد يعني هنا تلقاها الطيارة وهنا ما أقدر يعني ما أقدر يعني يمكن صعبة يعني توصل. ولا نهاية إذا أنتم لا ما أدري صراحة يعني شغل بدون زعل وراي. والله لا أصل له لأن أنا أتخبط هذا طبعا السيارة